بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله تعالى على النبي الكريم. هذا الباب الذي نحن فيه يتعلق بالعصر الإسلامي، العصر الذي جاء بعد عصر النبي صلى الله عليه وسلم واستمر قرونا طويلة، ظهرت فيها إمارات مختلفة وخلافات متعددة، بدءا بالخلافة الإسلامية الراشدة وانتهاء بالخلافة العثمانية والإمارة العثمانية. فالدور الأول الذي نسميه الدور الزاهر، الدور الأجمل، الدور الأمثل، الدور الأسمى والأروع، عهد الخلفاء الراشدين، هو عصر نسميه معيارا للإمارة والخلافة والحكومة والسياسة للمسلمين جميعا إلى يوم القيامة، لأنه قائم على منهاج النبوة، الوضع الذي وضعه النبي صلى الله عليه وسلم، والحال الذي رسم عليه النبي صلى الله عليه وسلم سياسة المسلمين، كانت الخلافة الراشدة قائمة عليه. وهذه الخلافة الإسلامية كانت ممثلة الإسلام تمثيلا صادقا تاما كاملا. ولكن بعد هذه الخلافة الراشدة جاءت العهود المختلفة والمراحل المتطورة المختلفة في تاريخ المسلمين، بل نسميه بالعصور المنحدرة من الأعلى إلى الأسفل. وأخبركم صراحة أن الدارسين للتاريخ والمحللين للعهود والعصور في التاريخ يختلفون في تحديد مراحل التطور أو الازدهار والانحطاط والانحدار. العصور التي نسميها عصورا زاهرة، عصورا راقية، وبدء الانحطاط حتى نسمي هذه العصور عصورا متخلفة، عصورا ضعيفة، عصورا منحدرة ومنحطة. بينما ترى في كتب المفكرين الجدد أنهم يسمين هذه العصور تقسيما لها بعصر أو عهد النشأة، ثم عهد الترجمة، ثم عهد الإبداع الفكري، ثم عهد الانحطاط والجمود والتعطل، ثم عصر النهضة الحديثة. وهكذا يقسمون عصور المسلمين في عهود مختلفة. فعصر النهضة الحديثة التي يعدونها عصرا جديدا للمسلمين وللعالم الإسلامي وللعالم الإنساني كله، بداية هذا العهد بحملة نابليون على مصر. حملة نابليون على مصر كانت بداية النهضة الحديثة للعالم الإسلامي حسب تعبير المفكرين والمحللين المؤرخين. لكن نظرة المصنف تختلف تماما عن هذه النظرات، وبذلك يبدو لكم نفوذ ذهن المصنف واتقاد قريحة المصنف وذبول عاطفة المصنف في بوتقة الإسلام إذا صح التعبير. المصنف ينظر إلى هذه الأوضاع والأحداث أو إلى هذه التقلبات في تاريخ الإسلام بنظرة مختلفة، فإنه يجعل التاريخ الإسلامي كله إلى يومنا هذا في 3 عصور أو في 3 عهود. العهد الأول هو عهد الخلفاء الراشدين، ثم يجعل بعد ذلك عصر الانحطاط وعصر الانحدار إلى الأسفل، وعصر التخلف والتضعضع والضعف في حياة المسلمين، ثم بعد ذلك يري نهضة ثانية وقعت في تاريخ الإسلام
لكن هذه النهضة أيضا أصيبت بالذبول والانحطاط والانحدار حتى يأتي بعد ذلك إلى العصر الراهن. فهذه نظرة تختلف عن نظرات المفكرين والسياسيين والمؤرخين الآخرين. فنحن اليوم مع عهد الانحطاط في الحياة الإسلامية، ومن الغريب جدا أن هذا الانحطاط الذي وقع في حياة المسلمين عامة لم يكن في يوم واحد أو لم يكن في ساعة واحدة كما هو مألوف في تاريخ الأمم، لكن الغريب في تاريخ المسلمين أننا نستطيع أن نضع الإصبع على نقطة يمكننا أن نسميها بداية عهد الانحطاط في الحياة الإسلامية من ناحية السياسة ومن ناحية الاجتماع أيضا في شيء ما. فالمصنف يقول: الحد الفاصل بين العصرين عصر زاهر وعصر منحط، عصر الزهور وعصر الرقي وعصر الإسلام التام وعصر الانحطاط في الحياة الإسلامية. والقول والمثل السائد أن التحديد لوقت النوم في حياة الفرد صعب كما يصعب تحديد وقت الانحطاط في حياة الأمة، لكن يمكن في حياة المسلمين أن نقول أن الخط التاريخي الذي يفصل بين الخلافة الراشدة والملوكية العربية هو الحد الفاصل بين عهد الكمال وعهد الزوال. إذا جعلنا عهد الكمال وعهد الزوال في تاريخ المسلمين لجعلنا الخط التاريخي الفاصل بين الخلافة الراشدة والملوكية العربية. فمن المسلم ومن الواقع التاريخي أن عهد الخلافة الراشدة كان عصرا زاهرا حتى بدأ عصر الزوال والزبول في تاريخ المسلمين، بدءا بالملوكية العربية التي أتت عقب الخلافة الراشدة. النقطة الثانية في هذا الموضوع نظرة في أسباب نهضة الإسلام. لما كان المصنف يحدد المرض أو يحدد عهد الزوال أو بداية عهد الزوال، فإنه يعود كلامه إلى تلك المعالم وإلى تلك الأركان والدعائم التي بنت الحضارة الإسلامية. في الخلاصة الأسباب التي أدت المسلمين إلى هذه المكانة العظمى من تمثيل الإسلام في الحياة الاجتماعية والسياسية والاقتصادية. فالحق في ذلك أن القيادة الإسلامية كانت بيد أولئك الرجال الذين تربوا على يد النبي صلى الله عليه وسلم تربية شريفة تامة كاملة في العقيدة والسلوك والعبادة والسياسة والخلق والاجتماع وفي النظام العائلي والنظام الحكومي وفي كل مجالات الحياة. فهؤلاء الرجال الذين تسلموا زمام القيادة والذين وصلوا إلى سدة الحكم بعد النبي صلى الله عليه وسلم قد أخرجوا من أنفسهم الشهوات والشبهات والمطامع والرغبات النفسانية. واستعمل المصنف تعبيرا بليغا جدا: لو تمثل الإسلام بشرا لما زاد على أن يكون كأحدهم. لو كان الإسلام مجسما مصورا لما زاد على أن يكون كأحد من هؤلاء الخلفاء أو من هؤلاء الذين تربوا على يد النبي صلى الله عليه وسلم تربية تامة صالحة، وهم
الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. فهذا الإسلام الذي كان إسلاما مثاليا تطبيقيا واقعيا عمليا مصورا ممثلا بهذه الجماعة وهذه الفئة الإيمانية النورانية الربانية العظيمة، فترى أن كل الناس في هذه الإدارة لشؤون حياة المسلمين كانوا موضوعين على مكانهم اللائق بهم، وهم يؤدون كل الحقوق والواجبات والمسؤوليات والمهمات التي نيطت بكواهلهم. ترى الأمناء والقادة السادة البسطاء في حياتهم الزاهدين في معاشهم والقائمين بأداء واجبهم، وفقهاء علماء، والمجتهدين الربانيين، العباد الزهاد، العلماء الفطنة. ترى الجمع في حياة الفرد بين العلم والعمل، بين السياسة والاجتماع والأخلاق والعبادة والسلوك. فإنك ترى الذين تخرجوا في مدرسة النبوة، مدرسة المسجد النبوي، كانوا يجمعون في حياتهم كل الجوانب لتمثيل الإسلام تمثيلا صادقا صحيحا تاما. ترى الرجل قائدا لسياسة المسلمين، وقائدا لجيش المسلمين في المعركة، وإماما في المسجد، ومعلما في المدرسة، ومفسرا لكتاب الله، وفقيها في أحكام الشريعة، ومجتهدا في القضايا والنوازل للمسلمين. ترى رجلا واحدا يؤدي كل هذه المجالات وكل هذه الواجبات، ويمثل الإسلام في كل هذه النواحي تمثيلا صادقا وفيا تاما. لم يكن هناك صراع بين الدين والسياسة أو فصل بين الدين والدنيا، بل كانت المبادئ والمصالح والسياسة والدين جمعا تاما في كل الحياة للمسلمين. ترى السياسة منفذة، ترى العبادة واقعة، ترى الإمامة في الصلوات وفي العبادات يعني حاصلة وواقعة ومنفذة بكل الآداب وبكل السمو والعزة وبكل الكمال والجمال والحسن والروعة والخشوع والخضوع والخشية والآداب للعبادات. بينما ترى في وقت واحد وفي آن واحد الإمامة في السياسة، الإمامة في البرلمان، الإمامة في المجلس الاستشاري، الإمامة في القضايا والنوازل، الإمامة في المجلس الفقهي، من رجل واحد ممثل تمثيلا تاما. هذا هو الفضل الذي نحن نجده في عصر الخلافة الراشدة. ثم يقول المصنف: إن الدعامتين الأساسيتين، إن الركنين المبدئيين لا بد منهما في بناء حضارة الإسلام، ولا بد منهما وينبغي أن توجد لتشييد صرح كيان الإسلام. إذا أردنا أن نمثل الإسلام تمثيلا صادقا، وإذا حاولنا أن نقدم للإسلام مثالا حيا نابضا، ونقدم المجتمع الإسلامي الشامل الكامل لجميع جوانب الحياة الإنسانية، فعلينا أن نهتم بجانبين، ولا بد أن يكون العناية التامة الفائقة بهذين المجالين أو بهذين الركنين والنقطتين. أولهما الجهاد، وثانيهما الاجتهاد. بذلك ترى عقلية المصنف الوقادة
وقريحة المصنف المتدفقة، وعاطفة المصنف الجياشة، وفطنة أو فطانة المصنف الموفورة. كيف جمع بين الجهاد والاجتهاد لبيان شروط الزعامة من قبل المسلمين. إذا أراد المسلمون أن يكونوا زعماء، إذا أراد المسلمون أن يكونوا ممثلين الإسلام تمثيلا صادقا تاما وفيا، فعليهم أن يهتموا بالمجالين. المجال الأول هو الجهاد، والمجال الثاني هو الاجتهاد. فنفسر هاتين الكلمتين تفسيرا صحيحا حتى نفهم معناهما فهما تاما دقيقا، لأن البحوث حول هاتين الكلمتين تتصارع وتتخالف، والآراء تتصادم، فعلينا أن نفهم ماذا يريد المصنف بهاتين الكلمتين. كلمة الجهاد كلمة مهمة جدا، بل نسميها غرة جبين الإسلام. الجهاد سنام الإسلام الجهاد، والمراد بالجهاد بذل الجهد والوسع والطاقة الممكنة من فرد أو جماعة لنيل أكبر مطلوب وأكبر وطر للمسلم. فالجهاد مجالاته مختلفة، ومعاركه مختلفة، وساحاته متعددة، وأحيانه مختلفة، وظروفه تختلف. لا بد من فهم هذه النكتة الدقيقة، أن كل محاولة وكل جهد وكل وسع يصرف وكل طاقة تبذل لأجل نيل إعلاء كلمة الله، هذا المراد، نيل هذا المراد، إعلاء كلمة الله. كما فسر النبي صلى الله عليه وسلم أن الجهاد الذي يكون جهادا في معنى الكلمة وجهادا مقبولا عند الله هو الذي لا يكون إلا لإعلاء كلمة الله. فالقتال نوع من الجهاد وليس كل الجهاد. القتال بحسب الظروف والأحوال يكون نوعا من الجهاد، لكن الجهاد كلمة عامة، لكن الجهاد كلمة جامعة وشاملة، لا بد من فهم معناها للمسلمين حتى يؤدوا هذا الواجب تأدية تامة. فكل منافسة وكل محاولة لإعلاء كلمة الله وتنفيذ حكم الله في أرض الله هو الجهاد في سبيل الله، حتى لا تبقى فتنة في الأرض. هذه هي مهمة المسلمين، هذه هي مسؤولية المسلمين التي نيطت بكواهلهم إلى يوم القيامة، حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، حتى لا تكون فتنة، يعني ليس الشرك، ليس المسلمون أخرجوا ليزيلوا الشرك من الأرض كلها، بل أخرجوا ليزيلوا الفتنة من أرض الله. والفتنة تعني كل محاولة لنشر الفساد والمنع من الحق في الأرض، أو الحيلولة بين نور الحق وعباد الله. أي عائق وقع ومنع ودفع التيار الإسلامي من النفوذ في مواضع الاجتماع، من النفوذ في المواقع المختلفة في المجتمعات الإنسانية، فإنه يسمى فتنة. وإن أكبر فتنة الإنكار على دين الله والصد عن سبيل الله. فالمسلمون مأمورون بالجهاد في سبيل الله حتى لا تكون هذه الفتنة المانعة بين الإسلام وبين عباد الله، ويبلغ دين الله إلى عباد الله تماما وكمالا.
وهذا الجهاد مستمر وماض إلى يوم القيامة، لأن القوتين تتجاذبان وتتصارعان إلى يوم القيامة، قوة الحق وقوة الطاغوت، طاقتان وقوتان متصادمتان إلى يوم القيامة. فالجهاد أيضا مستمر ماض إلى يوم القيامة. ومما لا شك فيه أن طائفة تبقى على الحق ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم وهم يقومون بهذه الفريضة. وإذا تكلمنا عن الجهاد فلا بد أن نشير إلى هذه الحقيقة، أن الجهاد من قبل المسلم، يعني المحاولة لإعلاء كلمة الله، لا تتحقق ولا تكمل إلا إذا كانت المعرفة بالجاهلية ومسارب الجهل والجاهلية أيضا تامة، خاصة لتلك الطائفة والفئة التي تمثل الإسلام والتي تكون نائبة عن الرسول عليه الصلاة والسلام في السياسة والإمارة والخلافة، الذين ينفذون الإسلام، الذين يقدمون الحلول للإسلام من الإسلام. فعليهم أن يعرفوا الجاهلية بأشكالها وصورها وأسبابها ودوافعها، كما قال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما ينقض الإسلام عروة عروة من نشأ في الإسلام ولم يعرف الجاهلية. والأمر الثاني الذي يشير المصنف إليه لمعرفة معنى الجهاد أن يكون الاستعداد المادي والاستعداد الظاهري أيضا موفورا تاما للمسلمين. فالذي يكون مجاهدا ويجاهد في سبيل الله ويقدم الإسلام ويحاول لإعلاء كلمة الله فعليه بالاستعداد التام الظاهري الحربي والاستعداد المادي، حتى يكون مستعملا ومستخدما كل الوسائل الممكنة لإبلاغ كلمة الله ولإعلاء كلمة الله، لأن إعلاء كلمة الله لا يمكن أن يتحقق إلا إذا كانت القوة المادية أيضا موجودة مع القوة المعنوية والروحية، مما لا شك فيه أن القوة الإيمانية هي فوق القوة المادية، لكن القوة الظاهرة والقوة الحربية والقوة المادية أيضا لازمة لأجل سنة الله في الأرض، لأن سنة الله في الأرض جارية على هذا النظام. ثم نتكلم عن الكلمة الثانية وهي الاجتهاد، وهي كلمة أيضا مهمة جدا. وليس القصد بكلمة الاجتهاد هو الاجتهاد الفقهي فقط، بل المراد بالاجتهاد هنا عند القادة وعند السادة وعند الأمراء والخلفاء لا بد من هذه الصفة، فإن الاجتهاد هو القدرة على القضاء الصحيح في النوازل والحوادث التي تعرض في حياة المسلمين. الوقائع، الحوادث التي تحدث، النوازل أو القضايا المستجدة التي يواجهها المسلمون في التاريخ، فيجب أن تكون عندنا تلك القادة، يجب أن يكون عندنا أولئك الرؤساء الذين يفهمون هذه النوازل فهما صحيحا ويحلونها بالحكمة الدقيقة، ويفهمون مقاصد الشريعة وينفذون هذه المقاصد على أرض واقعة بكل حكمة وحنكة وجودة وكمال، يجمعون بين الفطنة الدينية والحكمة الإيمانية والفراسة النورانية الربانية، وكذلك معرفة الواقع ودراسة الأوضاع الحديثة. لا بد من كلا الأمرين،
يجب أن يكون هناك فهم دقيق عميق في الشريعة، ويجب أن يكون هناك معرفة بالواقع ودراسة بالأوضاع ومعرفة للنتائج على الأعمال وعلى التقدمات وعلى اتخاذ الآراء والمواقف. ما هي النتائج؟ فالحل لهذه الأزمات أو النوازل والحوادث بالحكمة وفهم مقاصد الشريعة ودراسة الواقع والأوضاع الراهنة هو الاجتهاد. ولا بد أن يكون القادة والرؤساء للمسلمين متأهلون بهذه الصفة العظيمة، فعندهم قوة، علم ونشاط وذكاء وفطنة وحكمة ودراسة للواقع ومعرفة الأوضاع والحكمة الإيمانية العميقة لتسخير الأرض واستخدام الوسائل بكل قوة، وكذلك حل الأزمات والمشاكل البشرية. هذه هي المبادئ التي لا بد من النظر إليها في دراسة عهد الانحطاط في حياة المسلمين. فإذا عرفتم هذا فعلمتم أن الذين تأهلوا بهذه المؤهلات والذين اكتنزوا بهذه الكفاءات قد انتقلوا من الدنيا، وصار المسلمون فاقدي هذه الطائفة والثلة من القادة والرؤساء الذين يتأهلون بهذه المؤهلة والذين يقومون بهذه المسؤولية. فالإمامة انتقلت من هذه الجماعة إلى جماعة أخرى من سوء حظ العالم البشري، ليس من سوء حظ المسلمين بل من سوء حظ العالم البشري، أن هذا المنصب العظيم، منصب الإمامة والإمارة والسياسة للمسلمين، انتقل من هذه الجماعة إلى الجماعة الثانية التي لم تلقت تربية دينية عميقة صحيحة تامة وخلقية اجتماعية وسياسية كما كان عند الأولين وعند السابقين. فهذه هي المشكلة التي حدثت في تاريخ الإسلام بعد انتقال الخلافة من الخلفاء الراشدين إلى الأمراء. فيقول المصنف: هذا الحكم الذي نقوله بهذا الخلل، هذا الحكم الذي نحكم به على تاريخ المسلمين من الخلل الواقع في التاريخ عام يشمل خلفاء بني أمية وبني العباس، حاشا الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رحمه الله تعالى. فعامة الخلفاء في بني أمية ثم عامة الخلفاء في بني العباس لم يكونوا متأهلين بهذه المؤهلة، وهي مؤهلة الجهاد والاجتهاد معا، يعني الإمامة الدينية والإمامة الدنيوية معا. الجمع بينهما لم يكن في عامة الخلفاء الذين جاءوا بعد الخلفاء الراشدين. فنتيجة لذلك وقعت ثلمات وردمات وثقوب وخرق في الإسلام أو في تاريخ المسلمين. وقعت تحريفات في الحياة الإسلامية. المصنف استعمل هنا لفظ التحريفات، لكن هذه التحريفات تتعلق بالحياة الإسلامية، ليست التحريفات في الدين. كلا وحاشا أن يكون التحريف في الإسلام أو يكون التحريف في دين الله. لم يقع التحريف في الإسلام أبدا يوما ما، إلا أن الانحرافات كانت في حياة المسلمين، والتحريفات إذا كان هذا اللفظ يستعمل ففي الحياة الإسلامية لعامة المسلمين كانت. لا بد من توضيح هذه الحقيقة وهذا الأمر. فالآن يبدأ المصنف ذكر
هذه الثلمات وهذه الثقوب التي وقعت ويعني ردمت بها الحياة الإسلامية، يجب تسليط الضوء عليها. فأول أمر في ذلك فصل الدين عن السياسة. الدين صار ممثلا في المساجد وفي مجالس الذكر وفي حلقات التعليم وفي زوايا وتكايا الزهاد والنساك وفي مجالس التعليم والتربية، وعند المزكين، عند العلماء، عند المربين، عند الخطباء، عند الناصحين والواعظين والمعلمين والقصاص. مجالس خاصة صارت لتمثيل الدين، لكن بلاط الحكومة وقصور الملوك ونظام الحكم السياسي عند الحكام والأمراء صار في طرف آخر، بينما كان الجمع بينهما في حياة الخلفاء الراشدين. الرجل الإمام في المسجد هو الذي يكون رئيس البرلمان للمسلمين، لكن وقع الفصل العملي بين الدين والسياسة، فصار هناك تيار ديني في محاذاة تيار السياسي. فنتيجة لذلك وقع بعض التحريفات في الحياة الإسلامية. كيف وقع؟ لأن رقابة الدين على الحياة الإنسانية صارت ضعيفة، لأن الذين يمثلون الإسلام من العلماء والدعاة إلى الله لم يكونوا أصحاب قوة سياسية. أما الحكام والسياسيون فإنهم يرغبون في تنفيذ حكمهم وقوتهم وفي استمرار ملكهم، لا ينظرون إلى الإسلام كمنهج السياسة لهم، بل وقع التعارض في حين من الأحيان أو في أحيان من الأوقات، وقع صراع ومعارضة بين التيار الديني والتيار السياسي. فيقول المصنف هنا يحلل تحليلا دقيقا كيف كان سلوك أصحاب التيار الديني مع التيار السياسي. افهموا الكلمات وافهموا هذه المصطلحات التي أنا أستعملها. تيار ديني يستمر بقوة وبكل شوكة وبكل حفظ على الدين، وهناك تيار سياسي، تيار قوي، تيار فيه حكم وسياسة وقوة وصوت وسلطان على الناس في طرف آخر. فماذا وقع؟ ترى أن الذين يمثلون الإسلام والذين يقومون أمام هذا التيار السياسي من أصحاب التيار الديني ففيهم أنواع مختلفة من الناس. ترى رجلا معارضا للنظام الحكمي السياسي، ناعيا عليه، خارجا عليه، كما كان المثال لسيدنا حسين رضي الله تعالى عنه، فهو من أصحاب هؤلاء الذين قاموا معارضا لهذا النظام الحكمي والسياسي الجائر الظالم. وبينما ترى رجلا آخر وهو منعزل بعيد عن أشغال السياسة ويترك الأمر على حاله حتى يجري الأمر على نصابه، ويغمض العين عما يقع في بلاط وفي الحكومة وفي السياسة ومن الحكام والرؤساء، وينعزل في تكيا، وينعزل في زاويته، ويعكف على عبادته، ويعتكف في معبده وفي مجلسه، وييأس من الإصلاح، يرى أن الإصلاح غير ممكن، فعلي أن أنعزل عن هذه الأحوال. وترى رجلا آخر وهو ينتقد
ينتقد على ما يقع خطأ من رجال الحكم، ويتنفس الصعداء، ولا يملك من الأمر شيئا، لكنه ينتقد انتقادا بكلامه. وهنا رجل آخر وهو يتعاون مع الحكومة ومع الحكماء، مع الحكام، وهم يعني نحن نتكلم عن أصحاب التيار الديني من العلماء كيف كانوا. فهنا رجل يتعاون مع الحكومة، قد يكون تعاونه لمصلحة دينية، لأنه يريد أن يصلح الحكام والأمراء بالقيام معهم والجلوس في مجالسهم والإتيان إليهم والاختلاف إلى قصرهم. وهناك رجل وهو أيضا يتعاون مع الحكومة لكن لغرض شخصي أو لمنفعة دنيوية، وهم العلماء الذين نسميهم علماء السوء، الذين هم علماء البلاط وعلماء الحكومة، الذين ينتفعون بالمنافع الدنية الدنيوية على حساب دينهم ومنصبهم. فعلى كل حال وقعت الشقة والاختلاف والبون الشاسع بين رجال الحكم ورجال الدين. ثم العنوان الآخر الذي يقدمه المصنف لبيان الثلمات في حياة الإنسان، الحياة الإسلامية، النزعات السياسية في رجال الحكومة. لقد عادت عروق الجاهلية في الحكام المسلمين. عروق الجاهلية لقد نشأت في الحكام السياسيين من خلفاء بني أمية وخلفاء بني العباس. العصبية الجاهلية، العصبية والقومية للنسل والعصبية للطائفة، للعربية، والعصبية لحكم قبيلته أو لحكم نسله أو لحكم طائفته، والجور والظلم والطغيان على أصحاب القبائل الأخرى. فالنزعات السياسية نشأت بسبب العصبية الجاهلية التي نشأت من جديد في رجال الحكومة. كان عدد منهم، يقول المصنف، كان عدد من رجال الحكم والخلفاء فيهم عروق للجاهلية ونزعاتها، فسرت هذه النزعات السياسية العصبية في حياة العامة من الناس، لأن الأمور التي تتخذ في رجال الحكم وعند السلاطين سوف تسري وتتسرب في حياة العامة من الناس. فهذه العصبية وهذه النزعات السياسية إذا ترسخت وإذا تسربت في الحكام والسياسيين فإنها انتقلت لا محالة إلى حياة العامة من الناس، فإن الناس أيضا صاروا متأثرين بالنزعات السياسية العصبية. قد يكون هذا الرجل في هذه الطائفة وهذا الرجل في هذه الطائفة، فحدثت التفرقة بين المسلمين ومرض طائفي أصيب المسلمون به. فحركة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فقدت قوتها وسلطانها على الناس بسبب النزعات السياسية، لأن الأمر يكون تحت دافع النزعة السياسية لا تحت دافع النزعة الإيمانية. ويذكر المصنف أنك إذا أحببت أن تعرف الحياة للناس بسبب هذه النزعات السياسية والعصبية والضعف الديني فاقرأ كتاب الأغاني وكتاب الحيوان. لكني أنا أقول ليس كل ما جاء في هذه الكتب صحيحا من ناحية تاريخية، لكن على كل حال هو يصور تصويرا ما الأحوال والأوضاع التي كان المسلمون عليها في هذا الزمن بسبب البعد عن الدين في تمثيل الإسلام تمثيلا صحيحا.
فهذه الأمة التي أخرجت للناس لا تؤدي رسالة الإسلام ولا تقوم في الدنيا مقام خلفاء الأنبياء. ثم يأتي الكلام للمصنف إلى هذه النقطة التي أشرنا إليها سابقا: سوء تمثيلهم للإسلام. مما لا شك فيه ولا إنكار عليه أن الإسلام انتشر في العالم الإنساني كله من الشرق إلى الغرب بسبب فضله وبسبب نظام حياته وبسبب تأثيره على سلوك الإنسان، على عقيدة الإنسان، على حياة الإنسان. كيف ترى في الإسلام نموذجا أمثل للحياة الإنسانية كلها من كل جوانب الحياة، لكن بسبب البعد عن هذا النظام الصحيح الإسلامي المثالي في نظام السياسة والحكومة وفي نظام الاجتماع لعامة المسلمين، لم يكن الممثلون للإسلام من أصحاب الحكومات تمثيلا إسلاميا صحيحا، بل كانوا يمثلون لأنفسهم وسياستهم. أمراء بني أمية كانوا يمثلون الإمارة الأموية، لا الإسلام النبوي، لا الإسلام المحمدي. وأمراء بني العباس لا يعملون عملا إلا بدافع الحكومة لبني العباس، لا بدافع الإسلام. فالإسلام بدأ الانحطاط فيه بسبب هذه الأوضاع وبسبب هذا التمثيل السيء من قبل الممثلين للإسلام. ويقول المصنف بعد ذلك أمرا مهما جدا: قلة الاحتفال بالعلوم العملية المفيدة. المسلمون الذين يمثلون الإسلام والذين يتسلمون زمام القيادة هم لا يهتمون ولا يعتنون بالعلوم العملية المفيدة، العلوم الطبيعية، العلوم التجريبية التي تثمر والتي تنفع وتفيد. فقد كانت الأبحاث تدور في المدارس التي تجري تحت الحكام والسلاطين وبرعاية وبدعم الحكام من بني أمية وبني العباس. كانت العلوم الرائجة وكانت العلوم التي تتفاقم والتي تكثر والتي تخدم في هذه العهود كانت هي علوم ما بعد الطبيعة، علوم فلسفية، علوم يونانية. كانت الترجمة يعني تستمر لنقل الكتب من اليونانية إلى العربية. كان اهتمامهم بهذه العلوم الفلسفية المحضة أكثر من العلوم العملية التجريبية التطبيقية. لا نقول إن العلوم التجريبية لم تكن مطلقا في هذا العهد أو لم يكن في العلماء المسلمين. لقد كان الفضل لنهضة أوروبا إلى علوم المسلمين التجريبية العملية، لا شك في ذلك. لكن المصنف يقول إن الاهتمام كما ينبغي الاهتمام بهذه العلوم كان في أقل قليل بالنسبة للاهتمام بالعلوم الفلسفية التي لا فائدة فيها للمسلمين. بل بدأ المسلمون يشتغلون بمباحث الروح وفلسفة الإشراق ومسائل وحدة الوجود، وبذلوا في ذلك كل الجهود والطاقات والصلاحيات والأوقات والموارد للحكومة في سبيل ذلك تبذل بكثير وكثير. لكن الاهتمام بالإنتاج
التجريبي والإنتاج الحربي والاستعداد المادي وبناء آلات الحربية والآلات للرقي المادي الإنساني وللتقدم الحضاري لم يكن صحيحا وكثيرا كما ينبغي. هذا هو الضعف في حياة المسلمين من باب العلوم الطبيعية التجريبية. فإذا قسنا محاولات الحكام ومحاولات المدارس من ناحية العلوم التجريبية بالفتوح الإسلامية لوجدنا الضعف الشديد في هذه المحاولات التي كانت تصرف لمجال العلوم التجريبية. فإذا قست قياسا هذه المحاولات التي كانت من قبل المسلمين مع هذه الموارد ومع هذه الطاقات والصلاحيات والإمكانات الموجودة عندهم بالمحاولات التي ظهرت وبرزت من قبل أوروبا الحديثة في القرنين الأخيرين، القرن الثامن عشر والقرن التاسع عشر الميلادي، إذا قست هذه المحاولات للمسلمين مع هذه المحاولات لأوروبا لوجدت الفرق الكبير ولوجدت البون الشاسع بين هذه الجهود وهذه الجهود. هذا هو الإنصاف من المصنف. المصنف هنا ينصف إنصافا صحيحا مع الواقع ومع التاريخ بأن المسلمين لم يقدموا ما كان مأمولا منهم في هذا المجال كما نراه في الواقع المعاصر من أوروبا. ومن ناحية الدين ومن ناحية الحياة الدينية نقول إن الضلالات والبدع انتشرت وسادت في حياة الناس. ظهرت فرق ضالة كثيرة، وبدأت أنواع من البدع والشرك والضلالة في حياة الناس في حياة المسلمين أيضا. وهذا الدين الذي جاء مأمونا ومحفوظا من الله سبحانه وتعالى لم يكن المسلمون قائمين بهذا الدين قياما صحيحا تاما. وهذا الدين المحفوظ والعلم المأمون المعصوم الذي جاء من الله سبحانه وتعالى لم يبق للمسلمين مصدر الاهتمام بالعلم، بل صار اهتمامهم بالمجالات الأخرى، بأصحاب الطوائف وبأصحاب المذاهب وأصحاب الفرق الضالة المختلفة، وكان اهتمامهم بأصحابهم دون الاهتمام بالنصوص الشرعية وبالعلوم الأصلية، فوقع الضلالات والبدع في حياة الناس. لكن لا يفهم من ذلك أبدا بما سبق من الكلام، لا يفهم أبدا أن الدين صار منحرفا أو الدين الإسلامي صار محرفا. كلا، الدين الحق لم يزل ينكر على المسلمين. الإسلام كان مهيبا بالمسلمين وكان ينكر على هذه الانحرافات العملية من قبل المسلمين. الله سبحانه وتعالى أنزل هذا الكتاب وأرسل هذا الدين وجعله محفوظا مأمونا، لكن حياة الناس من المسلمين بدأت تنحرف وتزيغ، فالله سبحانه وتعالى أبقى هذا الدين سليما. فهذا الدين يعترض على حياة الناس، وهذا الدين يبين مواضع الضعف والانحطاط والزيغ والضلال والبدعة في حياة المسلمين والناس. وكذلك قيض الله أفرادا أكفاء من رجال الأمة وهم قاموا بتجديد الدين وقاموا بنفق روح الجهاد والاجتهاد في الأمة، وقاموا بإزالة تحريف الضالين وانتحال المنتحلين.
فإنهم لا يزالون ولم يزالوا موجودين في الأمة. فتاريخ الجهاد والتجديد في الإسلام متصل لا تقطعه فترة. لا تفهم أبدا من هذه الضلالات ومن هذه الانحرافات ومن هذه النزاعات السياسية أن الإسلام انحرف أو التيار الديني ضعف بقوته الأصلية، بل الإسلام بصفائه وجماله وقوته وروعته كان موجودا، والممثلون لهذا الإسلام الصحيح من رجال الدين لا يزالون ولم يزالوا موجودين في تاريخ الإسلام. ثم يأتي الكلام بعد ذلك إلى حسن بلاء العالم الإسلامي في القرن السادس. الآن ينتهي كلام المصنف عن أحوال وأوضاع حكماء وخلفاء بني أمية وبني العباس. الآن يأتي الكلام إلى نقطة تحول في تاريخ المسلمين، وهو القرن السادس الهجري، لما ظهر صلاح الدين الأيوبي رحمه الله. لقد وقعت انحرافات في حياة المسلمين وضعف في السياسة للمسلمين، ووقع الوهن في الخلافة العباسية، وبدأت الغزوات الصليبية التي كانت تهدف الإسلام. تجمعت القوات الصليبية المسيحية من دول مختلفة أوروبية وآسيوية ضد الإسلام وضد هذا التيار العظيم للإسلام، وبدأت الغزوات الصليبية. فقيض الله للإسلام عماد الدين أتابك زنكي رحمه الله، المتوفى سنة 41 و500 للهجرة، فهو الذي قام ضد الصليبيين وقدم الجهود الكثيرة. ثم جاء بعده نور الدين زنكي رحمه الله، الذي صمم على إجلاء الصليبيين من الشام وإعادة فلسطين إلى المسلمين، لكن انتقل إلى رحمة الله قبل إكمال هذه المهمة. وقيض الله لهذه المهمة العظيمة الرجل العظيم الملك الناصر السلطان صلاح الدين يوسف ابن أيوب ملك مصر رحمه الله تعالى، وهو الرجل الذي هيئ لإعادة الحياة في تاريخ المسلمين، وهو في الحقيقة كان معجزة من معجزات الإسلام ودليلا على أن الإسلام لم ينتهي دوره ولم يفقد الإسلام الحيوية والإنتاج. فوقعت معارك مختلفة لصلاح الدين الأيوبي مع الأوروبيين مع الصليبيين، ونجح نجاحا باهرا، وله قصة ذكر المصنف بعضها. وأهم معركة وقعت لصلاح الدين الأيوبي هي معركة حطين، المعركة التي استعاد بها المسلمون المسجد الأقصى وبيت المقدس إلى المسلمين مرة أخرى بعد قرن تقريبا. ثم وقعت الهدنة والصلح بين المسلمين والصليبيين، لكن هذه الهدنة كانت هدنة غلبة المسلمين على الصليبيين بكل الجوانب وبكل معنى الكلمة، كما اعترف بهذا الفضل والغلبة للمسلمين المؤرخون الأوروبيون. كذلك يعترف الأوروبيون فضل صلاح الدين الأيوبي على المسيحيين، بحيث منحهم لعبادتهم في أرض فلسطين وأعطاهم كل الحقوق الدينية. وبعد هذا الصلح لم يبق من أرض الشام وفلسطين عند المسيحيين إلا إمارة عكا الصغيرة على الساحل فقط، وباقي الأرض للمسلمين. وسر نجاح صلاح الدين الأيوبي أنه وحد صفوف المسلمين ومزج العناصر المختلفة للمسلمين من القبائل المختلفة ومن أصحاب السياسات المختلفة على أساس الدين الحق، ومزجهم وصهرهم في بوتقة الإسلام وفي بوتقة الدين، ودافع عن الإسلام لا
عن الأيوبية أو عن الكردية أو عن المصرية القبطية أو عن النبطية أو من القوميات والعصبيات المختلفة، بل كان ممثلا للإسلام ووحد صفوف المسلمين على أساس الإسلام. لذلك ترفرفت رايته من نهر دجلة إلى نهر الفرات. لكن من الأسف جدا أن القيادة لم تحصل للرجال الأكفاء بعد صلاح الدين الأيوبي. فقر القيادة في العالم الإسلامي بعد صلاح الدين الأيوبي. بعد صلاح الدين لم يكن خلفاء له من يستمرون في منهجه ويجرفون سفينته إلى ساحل السعادة للمسلمين، بل تراجع سيل الصليبيين من جديد ورجعوا ليستعدوا للصليبية الجديدة حتى نجحوا في القرون المتأخرة، فعادت الصليبية في القرن التاسع عشر قبل القرن الماضي، فعادت الصليبية من جديد لأن الضعف وقع بعد صلاح الدين الأيوبي مستمرا في الحياة للمسلمين، ووقع الانقسام والتصادم والتفرق والتمزق في المسلمين. فبعد ذلك ترى القرون المنحلة، القرون التي أتت بعد ذلك كان نتاجها الانحطاط والانحلال والخلل الواقع في حياة المسلمين. فخلية الإسلام التي كانت تعسل في أدوار الانحطاط وقع الخلل ووقع الانحطاط في حياة المسلمين. لكن على الرغم من ذلك كله كان المسلمون موئل الإنسانية، وكان المسلمون في هذه الأوضاع وفي هذه الأحوال المنحطة كانوا يقدمون للإنسانية خيرا كثيرا، لأن العلماء من المسلمين، لأن الممثلين للإسلام تمثيلا صحيحا من رجال الدين ومن رجال الربانية ومن رجال الفكرة الربانية، إنهم كانوا يقدمون الإسلام تقديما صحيحا، وكان منهجهم أقرب إلى منهج الأنبياء. وبهذا يريد المصنف أن يقول مرة أخرى أن هذا الانحطاط الذي أنا أقدمه والذي أنا أصوره لا يفهم من ذلك أن الإسلام بدأ ذابلا أو بدأ الإسلام منحرفا أو احتجب الإسلام وراء الستار احتجابا تاما. كلا ثم كلا، الإسلام كان موجودا والممثلون للإسلام تمثيلا صحيحا كانوا موجودين في الحياة الإسلامية، ولكن بالإجمال الضعف والوهن ساد وفشى في حياة المسلمين، فصرح القوة الإسلامية من السياسة ومن القوة انهدم وتحطم، خاصة بعد حملة التتار، لما ورث التتار الحكم وغلبوا على بلدان المسلمين وأزاحوا خلفاء بني العباس، وجاءوا بعد السلاجقة ودمروا العالم الإسلامي. تزلزل صرح المسلمين السياسي والحكومي في كل العالم الإسلامي. ففي الحقيقة ذلك الشبح الذي كان للمسلمين في كل العالم الإسلامي بأن المسلمين أكبر قوة في العالم، في الحقيقة زال وانزاح بعد حملة التتار. انزاح هذا الشبح وسقط المجدار الذي يكون عليه اعتماد وإظهار القوة. لكن كما أنت تعرف في الزرع ينصب بعض الحبال، ينصب بعض العصا لإبعاد
وطرد الطير والوحش. فبسبب حملة التتار سقط هذا المجدار الذي يخافه الناس في العالم كله. وبعد أن تولى التتار وهذه الأمة الجاهلة الوحشية قيادة عالم، فانقلبت الموازين وتقلبت الأمور حتى انتهى هذا الدور وهذا العهد الذي كان عهد الانحطاط مع عهد قوة الإسلام كدين في رجال الدين. وسوف يأتي بعد ذلك الكلام عن دور القيادة العثمانية إن شاء الله، وهو الدور الذي يأتي بعد دور التتار لتمثيل الإسلام من ناحية السياسة والقوة الحكومية. فهذا كان الكلام عن الفصل الثاني للباب الثالث.